السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحياتي لكل الشعب الجزائري. خوتي، الجزائر راهي في خطر. الجزائر راهم استغلوها فرنسا، وفرنسا هي اللي راهي تحكم. تبون نسوه، تبون ça y est. يا شعب جزائري، لازم تفهم باللي تبون ça y est، كملت العهدة تاعه، طاوه قنبلوه. دروك راهم يوجدوا لك نائب الرئيس. يا خوتي، راهي الجزائر راهي صايرة في استعمار فرنسي. فرنسا راهي تحكم، بلعوا لك المساجد، غلقوا لك ال week-end. علاش حنا زريب تبلع علينا على 8، وكان جوج زوجة يبلع عليك على الزوج. علاه حنا زريب نقعدوا غير نتبعوا؟ يا خوتي، لازم تنوضوا. ça y est، الدستور فوتوه، بلعوا لك، ما ماكش تهدر، ماكش قد تنطق. خودي خاوي، خرجوا يا خوتي، يا خرجوا خرجوا. شعب راه مضرار، رانا مضرارين. خوتنا راهم يحرقوا في البحر، ما كاش اللي على باله. الدولة مخلي النظام هذا النظام الطاغي هذا مخلي لك جو صوالح: يا تدخل الحبس يا تحرق، خير وحده فيهم. شغل ما خلالكش امل تاعك. انا عندي امل تاعي، ما نخدم، ما عندي situation ما والو. انا عندي الامل تاعي هو الحراك، الامل تاعي هو الحراك، parce que الحراك راه عندي امل فيه. هذه راه ما سموش حراك، ولازم نبدلوا نغيروا هذا باللي حراك. هذه يسموها ثورة سلميه، لان هذا استعمار فرنسي راه يتحكم فينا. حتى لوين خاوتي نقعدوا كيما هكا؟ رانا مضرارين خلاص، قلوبنا ماتوا، قتلتونا، ولينا ما نحسوش، ما ولينا ما نحسوش يا خاوتي. بزاف خويا، تخرج procès مليون، l'auto تقاري مليون، bavette. واش هذا؟ شا ولا هذا استعمار هذا؟ وين راه الكورونا؟ الكورونا غير كيفوتوا الدستور هيا ça y est الكورونا بدات. عرفتوا روحكم باللي الدستور فوتوه وتبون درتوا له هاك هاك. وما تكذبوش علينا في الاعلام وتقولوا لنا بصحه، يا بصحة مستقره. ويبعث رسالة للشعب الجزائري: رانا فاهمين كل شيء، على بالنا بكل شيء. والحريقه كاع اللي صرات، لاهيتوا بالناس بالحريقه تاع النار كاع في كل الولايات. والوزير تاع فرنسا جاي عين بالنائب، والوزير الشؤون الدنيوية يكرم فيه وسب النبي صلى الله عليه وسلم. هذه هي أمة محمد صلى الله عليه وسلم؟ هذه هي أمة محمد؟ إن تنصروا الله ينصركم. خوتي، لازم نوقفوا، لازم نوضوا، نتحركوا، نهضروا. هذا ما راحش تضحي باش تدخل الحبس ولا على قضية تطلع. عندك شرف، فيها ثوره، راه عندك ثوره، استعمار راه يحكم فيك. خوتي، لازم نوقفوا على بلادنا. هذه بلادنا، ما كاش، نوقفوا معها حتى التالي بالموت. وراه كاين المحامين، نقول للمحامي، هذه رسالة للمحامين، ماذا بكم عاونوا خاوتكم. رسالة للشرطه: يا الشرطه، انت راك خويا، والاستقلال راه جاي جاي، والتاريخ راه يسجل. يا الدركي اللي راك تبلع الطريق على خاوتك في الطرقان، كان راح تقابل ربي باللي الناس راهي تهضر على حقها وانت تجي تقمعني. معليش تقمعني، بصح ما رديتش عليك. قمعتونا وضربتونا واعتقلتونا ودرتونا بزاف صوالح، بصح معليش، حامدين ربي، حنا رانا نتمشوا بالفضل الله. يا خاوتي، لازم نخرجوا، لازم نخرجوا خاوتي. ça y est ضرينا وخرجوا ب des quartiers، هاردوا. واش راكم تزيدوا تقارعوا؟ فوتوا لكم الاولى، قلتوا تبون نعطوه عام، عام قندلوه لكم. زاد قال لك لا، نفوتوا الدستور، الجزائر الجديده. ما عندك لا جزائر الجديدة لا والو، عندك les généraux كبار، شيوخ راهم يحكموا في الجزائر، شيوخ يكح يعطس يموت. يا خوتي، لازم نخرجوا خوتي، والله لا رانا مضرارين، اقسم لكم بالله العلي العظيم لا رانا مضرارين. هذه بلادنا، ما عندنا منصب، ما عندنا مسؤوليه، ما راح نتحملوا على مسؤوليه. حنا نبغوا بلادنا، حنا نبغوا بلادنا. حنا ما حركه، ما جدودنا حركه، ما والو. وزيد الزواف بينوا لكم، اللي كنتوا تقولوا الزواف، بينوا لكم نهار الانتخابات تاع الدستور تاع الامازيغيه، قال لك لا، صوتوا بلا باش الاخرين يصوتوا بنعم. ها راه كسروا لكم الدستور، بينوا لكم العرب كاع complet باللي حنا ما خصناش الامازيغيه، خصنا النظام. يا خاوتي، دب حاربونا بيناتنا، خسروا ما بين الشعب، ما بين الزواف. الناس ولات تكره بعضاهم، بوصبع الاخر يقول لها مبردح. احنا خوت، حنا يا خوت، انا ما نبردع ما والو. تعايرني، تسبني، تقولي واش تقولي، كنتوا تعايرونا ونخرجوا، راكم خالصينكم، معليش كنا نتحملوا. خوتي، والله العلي العظيم هذا النظام هذا زاد خسر ما بين supporters، وهران مع بالعباس، وهران مع شلف، قبايل مع العاصمه، السطيف مع JSK. هادو بالعاني داروهم، هذا صنع كاع صنع النظام هذا باش يفركتونا، ما يبغوناش متوحدين. خوتي، لازم نوقفوا. والله العلي العظيم، والله العلي العظيم لا البلاد راها في خاطر. خوتي، اقسم لكم بالله ما مشي يغيدوكم حراقه، راهم يخرجوا، راهم كل مرة يخرجوا. راه حلك البحر ولا حلك السجن، ما عندكش امل واحد اخر ولا تقتل روحك. حنا ما نقتلوش رواحنا، حنا نموتوا على جال بلادنا حتى للتالي. التمرد فيها نتمرد على النظام هذا، لان النظام طاغي وغير شرعي، وراني متحمل هذه الهضرة هذه وراني عاقل عليها يا خوتي. معليش نتحمل كلشي على روحي، تحريض على التجمهر، اي حاجة معليش نتحملها، l'essentiel الشعب يدي الاستقلال، parce que بلادنا استعمروها، حشاوها لنا باللي غادي فرنسا، الحطب ما الحطب، فرنسا راهي تحكم دخلت كاع، حنا رانا غادي نسخنوا بالحطب، حنا رانا قطعنا الدابير تاعنا، ماشي قطعنا الدابير تاع فرنسا، كلشي حشوه. وسمحوا لي خوتي راني نزقي parce que راني قانط خوتي، اقسم لكم بالله راني مضرار على بلادي. الناس راهي تحرق خوتي، يروحوا disparu، الناس الحبس راهي تدخل، شكون راه يدخل الزطله؟ الحراق السارق هذا شكون اللي خلاه يسرق؟ لو كان راه عايش غاية في بلاده ويخدم من 8 4 ويروح ويخلص غايه، تعطيه 18 18 ما تشيلكش تليفون. خوتي لازم نوقفوا على بلادنا ونكونوا يد واحده. والله العظيم لا النظام هذا ماذا به نقعدوا متفركتين، كل واحد قاعد متفركت، عائلات فركتوهم، لا غالب هذه هي خدمتهم، ما يبغيش يتوحدوا. وحنا دروك في هذا الوقت لازم نتوحدوا ونكونوا يد واحدة خوتي، وانا نتحمل مسؤولية تحت تحريض اي حاجة انا نتحملها. والسلام عليكم. دولة مدنية ماشي عسكريه. وان تنصروا الله ينصركم ويثبت اقدامكم، ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون، انما يؤخرهم الى يوم تشخص فيها الابصار، وحسبنا الله ونعم الوكيل. السلام عليكم.